الام المثالية شو برايك هي؟ يعني الام المنيحه شو شلون لازم تعامل اولادها؟ شو تقول لهم الام مثلا؟ المنيحه لازم تقول لهم لو سمحتوا حبيبتي تقبريني اتركي هيك، يعني مو بالخناق وصفات. طب اذا قالت لك قبريني وبعدين هي ما ردت على امها، شو الطريقة بدها تصير؟ خناق حب، خناق حب كل مرة، اما مو طول الوقت خناق. هلا احنا ما خلي انت اللي عم تعيطي، انت بتعصبي علي. انت لما تقولي تقبريني ما بعصب على حدا، انا قلتوا لي هيك ما بعصب. لازم تقبريني؟ لازم لازم، لانه انا ما حلوة هيك قالت لك انا ما حلوة. انا ما بتربى بالخناق، بتربى بالحب، ما بتربى بالخناق، بتربى بالحب، ما بتربى بالخناق، بتربى طب ماشي، بس احيانا الولد اذا ما تخانق ما بيمشي الحال، لازم مرة خناق مرة حب. في ناس في ناس في ناس بيتربوا بالحب، في ناس بيتربوا بالخناق. لا هلا الام كل الامهات تحب اولادها، بس في اسلوب مشان تعامل الاولاد. يعني يعني اذا ما اذا تربيني بالخناق ولا عياط ولا انت اي فكرة كل احسن، الخياء ولا العياط ولا الحب؟ اي هلا الحب منيح، بس مو دائما الحب، احيانا الواحد اذا عمل غلط لازم يتنبه عليه. يعني لما نعمل شيء خطا قولي تركي بتروح.